اللي تم الحسم فيها الاختيارات كالتالي: حراسة المرمى مهدي الحرار نادي الرجاء الرياضي، غانمي رشيد نادي الفتح الرباطي، أكزداو عمار نادي الوداد البيضاوي. بالنسبة للدفاع مفيد محمد الوداد، بولسكوت محمد نادي الرجاء، مشخشخ مهدي نادي الرجاء، الوادني مروان الجيش الملكي، عراسي بوشعيب نادي الرجاء، عسال عبد الحق نهضة بركان، بالعمري يوسف من نادي الرجاء الرياضي، زهواني فؤاد نادي اتحاد توارقة. بالنسبة لوسط الميدان الأسماء كالتالي: خيري أيوب نهضة بركان، حريمات محمد ربيع الجيش الملكي، أمين سوان الفتح الرباطي، بوغرين صابير نادي الرجاء، الصادق حسام نادي اتحاد توارقة، حجي رضا نادي نهضة بركان، باش أنس الجيش الملكي، أيت أورخان خالد الجيش الملكي. بالنسبة لخط الهجوم كالتالي: مهري يوسف نهضة بركان، المهراوي أنس نادي الرياضي المكناسي، بوهرة سيف الدين نادي الوداد، بابا خالد الدفاع الحسني الجديدي، رياح عماد من نهضة بركان، صلاح الدين الراحولي أولمبيك أسفي، مولوعة أيوب الفتح الرباطي، الكعبي يونس نادي نهضة بركان، والمليوي أسامة نادي نهضة بركان. شكرا كوتش. دونك هذه اللائحه النهائيه. قبل ما نعطي الكلمه للزملاء الصحفيين غادي نوجه سؤال كوتش طريق. دونك تقدر تكلمنا على هذه الاستعدادات اجمالا وكيفاش وصلتوا لهذه المرحله لهذه اللائحه النهائيه. تفضل كوتش. بالنسبة للاستعدادات مرات عبر مراحل بطبيعة الحال. البدايات ديالها كانت